هلو. اظن الوجه ده اتاخر عليكم جدا. انا بقالي كتير قوي ما بصورش، فعادي بقى استنوا. بقالي كتير جدا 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 ما بصورش فيس كام بقى والحاجات دي. الفيديوهات القديمه، الفيديوهات اللي فاتت كلها انا مصورها مصورها اللي هو اللابتوب كده والحاجات دي. مفيش خالص فيس كام طالع في وش. بس اللي جاي على فكره جاي هنعمل فيس كام، بس الموضوع ده هياخد وقت. بظن مش هنطول كتير، فهنقول لكم فكره النهارده. بصوا، هو الفكره كالاتي. انت عارفين 2023 كانت عامله ازاي؟ وكانت حرفيا سنه خراب وقحط على الجميع. 2023 دي مش عارف، ما قابلتش حد غير لما قال لي ان هي كانت سنه دمار بجد. يعني اتعلمنا دروس كتير جدا وخزونا كتير يعني. موضوع 2023 ده غريب جدا. كنت في 2023 دي في ثانويه عامه وكده وامتحانات والحاجات دي. ف بظن انا عارف ليه ان السنه دي كانت قابلت فيها ناس كتير قالت ان هي وحشه، وانا كمان قلت ان هي سنه ما كانتش لطيفه بالمره. يعني حاجات كتير انا ما قدرتش. حتى انا يعني ما بداتش اصور غير لما، او انزل فيديوهات تاني غير لما خلصنا امتحانات وخلصنا الحاجات دي كلها. قررت ان انا انزل بقى، ارجع بقى اليوتيوب والحاجات دي، ان انا اصور وارجع للحاجات اللي انا بحبها وكده. وبعدين ما طلعتش ب 2023 دي بانجازات كتير، اتعلمت منها كتير جدا يعني، وعرفت فيها ناس كويسه وناس ما اظنش ان انا عايز اتعامل معاها تاني. بس ما اظنش ان دي هتقف عقبه. يعني السنه دي خلصت، وسنه سعيده عليكم. نسيت اقول لكم يعني سنه سعيده عليكم، وان شاء الله هتكون دي الاحسن. حتى ممكن تحط هدف ان السنه دي هتبقى الاحسن ليك، وتبقى اللي انت تقدر تعمل فيها حاجات كتير. يا رب السنه 2024 تبقى هي السنه اللي تعمل تحقق فيها اللي انت نفسك فيه، وتعمل كل حاجه انت نفسك فيها. فانا جاي اعمل بقى حاجه احقق فيها حاجات كتير. انا قررت كده بفكره مجنونه. قررت ان انا اعمل 100 انجاز في 2000 قبل ما 2024 تخلص. 100 انجاز. انا هكتب كده قائمه فيها 100 حاجه اعملها قبل ما 2024 تخلص. حاجات كبيره وحاجات صغيره وحاجات كبيره جدا. 100 زومبي حاجه كده. كان انمي بيتكلم عن واحد. انا دلوقتي حاطط لكم اللقطه اللي هو الشكل الانمي هنا في حته هنا او هنا او هنا في وش بالظبط. بس انصحكم بيه، جميل جدا. كان بيتكلم عن واحد كان بيشتغل 24 ساعه، وكان بيطلع عينه في شغل بقى وكده والحاجات دي. وجأة قرر ان هو مش قرر، هي حصلت حادثه فهو خدها لمصلحته. والجبان وزومبي يا جدعان، واحد مش يعني دماغه طارت. قال لك ايه ده؟ مفيش شغل تاني، مفيش اي حاجه تانية اعملها؟ مش ممكن. قرر ان هو بقى يحقق حاجات كتير ما عملهاش، وحاجات تافهه وحاجات مجنونه، وحاجات ان هو مثلا يعترف لصاحبته اللي اتحولت زومبي في شغل وبس. مان انا عايز اعمل حاجات الفكره دي. فقررت ان انا السنه دي 2024 تبقى السنه البرايم اللي هعمل فيها حاجات كتير. وهوريكم الوقت القائمه بتاعتي انا هكتب فيها. انا هسأل شويه حاجات من الانمي واكتب حاجات من دماغي. وانتوا في حاجه مفاجاه. انتوا كمان هتساعدوني فيها. انتوا هتكتبوا مثلا هستطر منكم، وساعات ممكن مثلا تكتب انت تزود معاها حاجه تساعدني. تقول لي مثلا اعمل فيديو مع حد، نعمل فيديو لحاجه، نختم حاجه، او نروح نعمل حاجه مثلا. كل ده هنصوره وهنعمله ان احنا نشجع بعض، اللي هو مثلا نحقق حاجات كتير السنه دي. تبقى السنه دي بتاعتنا اللي انت تفتكرها. انا عايز افتكر السنه دي 2024 بان انا عملت فيها حاجات كتير، وان انا افتكر ان انا عملت ال 100 هدف دول السنه دي. فانا هعملهم وهتصوروها وهتبقوا معايا ان شاء الله، وهعملها كلها في البتاع الجميل دي. هوريكم كل حاجه دلوقتي، هنكتبهم دلوقتي مع بعض. مش هنكتبهم كلهم يعني، انا هوريكم مثلا 20 او 30 حاجه مثلا هكتبها على طول واوريها لكم. دي الاجنده اللي احنا هنكتب فيها. تبقى بص، مكتوب حتى عليها حاجه جميله جدا: تحتاج الى قليلا من الجنون وتنجز اشياء عظيمه. جميله زي ما انت شايف كده. كتبت 1 2 3 4 5 6 كده، رقمتهم بس. ودلوقتي هنكتب اول حاجه واسرع حاجه هنعملها هي نغير لوجو القناه عشان طول قوي. معلش بس على خط ايه، بس انا بحاول انضفه باي طريقه، بس بحاول اكبره برضه عشان يبان في الكاميرا. ما علينا يعني. هنغير لوجو القناه ودي دون. عملنا اول حاجه في ال100 حاجه اللي هنعملها. وعشان انتوا شايفين الفيديو ده، صوره القناه اتغيرت من دي لدي. تاني حاجه معانا عايزين نوصل 100,000 مشترك على اليوتيوب، ودي ان شاء الله هنحاول نعملها، مع انها حاجه صعبه جدا، ودي يعتبر من اصعب المهمات اللي احنا هنعملها. بس
بيكم هنعملها ان شاء الله مع الشير، انتوا كمان تساعدونا والحاجات دي. تالت حاجه بقى، نعمل 100 فيديو على القناه. نعمل 100 فيديو ملوش علاقه بالشورت حتى، يعني مش هنعمل، مش هحتسب اي فيديو من الشورت، هيبقى 100 فيديو طويل. نوصل مليون مشاهده، 1 مليون. يا ريت نوصل فيديو كده من الفيديوهات يوصل مليون مشاهده، هيظبط لنا الدنيا جدا. ونشغل الربح على القناه عشان تيجي منها فلوس بقى، ونظبط نفسينا بقى نطور من حاجه القناه، ودي تخش لنا في الحاجه السادسه، تطور من معدات القناه. والحاجه السابعه، نلعب حجز مع الواد شيشيني محمد يعني حرفيا ما لعبتش معاه ولا مره حجز كوره، مع اني شفتوني بسجل معاه فيديوهات والحاجات دي، بس انا الواد ده هو ساكن في منطقه بعيده وانا في منطقه ابعد، فاللي هو بنتقابل كل فين وفين. انا بقالي سنه ما شفتوش اصلا، فيا رب نتقابل ونلعب حجز كوره مع بعض، نصطاد سمك على النيل. لا نفسي بجد اجرب حوار الصيد بقى والصناره وتقعد بقى ماسك معاك الراديو بقى ومشغل ام كلثوم، يا لهوي على الجمال، تجربه لطيفه ونفسي اجربها برضه. اجري 150 كيلو عادي، اجريهم في الشارع او في الجيم برضه، ده هيدخلنا في الحاجه العاشره. وانزل اتمشى على كورنيش النيل، بجد من تجربه حلوه برضه. اخلص من سنه اولى كليه، بجد سنه زي الزفت. انزل جيم واعمل فورمه، عايز ابقى البيج رامي كده، وخش بقى وانت بام بام، فاهم بقى الشغل ده. ننزل جيم ونقطع الدنيا. اسافر لوحدي من غير حد كده، مثلا كده اروح اسكندريه، مرسى مطروح، في مرة كده اروح لوحدي كده اقعد يومين، فص دماغي بقى اللي هو اوف. انا افتح حساب تيك توك وانزل فيه فيديوهات. اظن في حساب تيك توك كان معايا قديم برضو، هبدا انزل فيه فيديوهات، مثلا احط بقى الجيمنج على الاغاني، وهنزل برضو فيه الحاجات اللي انا بعملها حاليا دي، هنزل برضو بس الحاجات دي كلها هنعملها في فيديوهات، من ده نعمل فيديو وفيديو وفيديو، مش هنعملها بالترتيب ولا نعملها هنعملها على طول. يعني نص القائمة دي ممكن ما اقدرش اعملها دلوقتي، انا في امتحانات، الامتحانات حاليا، فنكمل صفحة جديدة بقى. 15 وحاجة مهمة جدا وقررت ابدأ بيها الصفحة الجديدة، اننا نختم القرآن الكريم قبل ما 2024 تخلص. بجد دي من الحاجات اللي فعلا انا عايز اعملها جدا جدا جدا، وان شاء الله ربنا يكرمني وان انا اقدر اعملها. رقم 16 ان اعمل لايف ستريم. اعمل ستريم دي حاجة ممكن تكون صعبة او هي حاجة تكون عندك تافهة، بس انا اعمل ستريم باللاب اللي معايا ده اللي احنا عايزين نطوره جدا جدا، حاجه صعبه شويه، فهنحاول ان الهدف ده برضو نعمله السنه دي. اختم العاب لاست اوف اس الجزء الاول والجزء الثاني، ايوه اللعبتين دول حاجه عظيمه. اصبح شخص افضل. I have no enemies. اختم اكتر لعبه رعبا وان انا خايف يعني اسمها اصلا بيعاش على الواحد، اوت لاست الجزء الاول والثاني مرعبه. عيد مشاهده انمي اتاك. بجد الانمي ده يعني خلص السنه اللي فاتت وحاجات حاجه محزنه فشخ، بس انا عايز اشوفه تاني، يعني عايز اشوف، يعني تشوفه مره واحده كده. الانمي ده بجد والله محتاج تشوفه كده ريوايند ليه كده، تشوفه مره واحده بالاحداث ده حصل بيه من غير بقى التقطعات سنه وسنه والحاجات دي، عشان انا كنت بتشل. في 21 اتعلم السواقه، عايز اتعلم شويه ازاي اسوق عربيات حتى لو معيش عربيه، يعني بقى دريفت بقى واقلب بقى في نيد فور لعبه نيد فور سبيد. اطور نفسي في الانجليزي او اخد كورس فيه، حاجه من الحاجتين دول عادي، ان انا اطور نفسي لوحدي كده في الانجليزي في الاجازه يوتيوب وكده، او ان انا اخد لي كورس رسمي في مكان معتمد، ان انا اطور نفسي في المونتاج. فعلا المونتاج بتاعي حاسه محتاج زقه جامده جدا، ان انا اطور نفسي فيه لحاجات كتير مثلا، وده هيفيد الشانل كتير جدا جدا جدا. فانا لازم اطور نفسي في المونتاج والحاجات دي كلها. اصور فيديو فيس كام، اللي انا بيبقى في فيس كام كده برضو على جنب، هتبقى الطف كتير. يعني في العاب زي اللعبه اللي انا صورتها قبل كده كانت بجد هيفرق معانا جامد ان انا الاقي شغل. ايوه شاب مثلا زي 18 سنه داخل في 19 سنه حاليا، المفروض يبقى بيشتغل حاجه جانبيه مع الكليه، يجيب لنفسه مصاريف ويجيب لنفسه حاجات وكده، حتى ان هو يحوش فلوسه ويزود كمان. انا عايز ازود حاجات كتير في الشانل، فانا محتاج الاقي نفسي شغل لنفسي، يعني اتعلم الطبخ واطلع الشيف اللي جوايا. 27 اتعلم الرسم، حاجه تافهه كده، اجرب كل اطعمه سبيروس باتس، اجرب كل المشروبات بتاعت مشروب ماكسي. ماكسي ده جامد جدا، يعني هو مشروب
يعني الصودا فيه حاجة عالية جدا. أنا جربته اللي هو قام بواحد بس منه، حرفيا الصودا منه ما بتخلص كده فعلا. وكنا وصلنا لنهاية الفيديو. يا رب يكون عجبكم إن إحنا عملنا قائمة ال100 حاجة. يا رب ما كنت تقيل عليكم، واعمل لايك وسبسكرايب وانشر الفيديو لاصحابك، عشان بجد داخلين على حاجات جامدة وفي حاجات جميلة جدا هصورها واوريها لكم. يلا السلام عليكم. خد هنا الفيديو لسه ما خلص، هنعمل فيديو كيو ان ايه بهدف رقم 30.